Been feeling trapped down on the floor. I don't know what for. Feels like I'm gonna lose. Silence takes a hold. I can't let it go. Chin up, no one knows. شاد خلفية تاكسي مرة خربت فيها. عسلامة الناس الكل، اهلا بكم فيديو جديد. اليوم 10 اوت. تنجا صخاخ انفوسة تمشي فقع. تعرف تاع البلاستيك هذا. باهي، احنا اليوم 10 اوت واليوم نهار بتاع ثور. ثور شو اسمه فيه؟ Thor Love and Thunder. شفت ال bande-annonce بصراحة و كل هي باهية خاطر sinon جماعة المارفل باش يسيبوها. باهي، عجبتني على الاخر. موت ثور. شكون مارفل؟ باهي، bref، هاو جينا السينما الحمراء باش ناخذ التيكيت نتاع الفيلم. مسكر. عملها صنعة en direct. شوف ال vlog تاع اليوم كيف كيف تعيش كيما ال vlog تاع البارح بالضبط. الدنيا هاي عاكسة معايا مدى الاخر. It's closed. شو؟ وقتها we have a problem بالرسم. عندي pass sanitaire في الدار. انا ما عنديش. في تليفونك. ما عنديش زاد في التليفون. جو ال vlog تحمس اكثر. جو لازم pass sanitaire باش ندخلوا. محمد عنده كارتة ما مخليها في الدار. نقولوا شكون يصورها. جو فلوجيتي ديما ديما يجيب المشاكل عاد. اي كاميرا الكاميرات ما تصير الحكاية. يفسد العالم. فيلم تور احنا مش حاطينها فيه. ثور باش نعيط له تور، انا اسمه ثور. هما يحلوا المشكلة على خمسة أول فيلم، donc مش باش يحلوا المشكلة. تخيل كي نسكر. مش عاد في لاكورا هو ولا؟ لا لا، مانيش مستعد ندفع. باش يخوني اغلى. لا. لا، هنا أرخص. قد 8500. اه؟ بس باش تخلص 20000 في الدخل. خاف ما عارف مش غاليين. ما تخلصش هذا قرب الروح 8000. فهمتش علاش الزفير أكبر، فهمتني؟ خويا الزفير بالنسبة لي والله لاكورا خير بألف مرة. تفدك صيح. والله نحكي بجدي. عليه لاكورا خير. عليه لاكورا خير. تفدك صيح. والله. عرفت شنو يضيع عمرنا باش تحطه في الزفير تبانك هكا، فهمتني؟ تحط روحك كيما في لاكورا كي واحد من جنبك كده مغفص. تحكي برجل. والله نحكي بجدي. احمد كان بيتفرج فيه يحب روحه king man قاعد فوق عرش. بروحك مرتاح. قلت انا نحب الزفير خيره، خاطر الزفير عندي حق يجي مع كوكا و نتاعي. هذا زاد ما فات مشيت لاكورا قالت لي كوكا ب 4000 كان تاكسي. باش نستناو السينما تحل، هاو جينا للقهوة نتاع العادة هذيك. تاع ابو الفاء. هذا ابو الفاء. قعدنا شوية في القهوة، انا مشيت للكارفور خديت واحدة كوكا وجماعه قلت لهم اسبقوا باش نمشيو نقصوا ticket ما عادش يبيعوا، هاني خالط عليهم تا. قلت كنت فكرت حكاية مأساوية على الاخر صارت لي. وقت اللي جينا لهوني خمار اخر مرة جينا باش نتفرجوا في الفيلم تاع جوكر، مشيت وقتها جوكر. جوكر. جيت تتفرج في الفيلم تاع جوكر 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 جوكر. bref خلصنا والكل، وانا وقتها جيت باش ندخل السينما، وقتها مكتب معبي papier mouchoir، وقتها في الشتاء وانا ديما خشمي ينزف. مشيت وقتها، مشيت هكاك فرغت من كتبي، طيشت كل في ال poubelle الخضراء القدمية هذيك. وقتها جينا تفرجنا في السينما احنا مروحين، بعديك نعمل هكا ما نلقاش ال 10000، رستنا مراجعين في الليل نفرتوا في سطل الزبله باش نلقى ال 10000 نتاعي. حاسلو اختصت في سطل الزبله نفاكس في الاخر ما لقيت ال 10000. والفيلم الجوكر ما عجبنيش وقتها، ما تصرفنا 10000 في الفيلم حق تذكره، زيد خسرت 10000 واحدة اخرى في الزبله وروحت وزيد ما با عاركوني. وقتها كي روحت في البيت نلقى روحي عافس على سخطه كلبه دخلت للدار وقتها، حاسس النهار هذاك جاي مزبل هكا. واو افيشات، واو شارلو عندي affiche انا هوني زيد حطوه عديو vlog فلوجيتي في السينما وقتها. تا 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 فيل تا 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 تا. واحنا وحدنا هون زيد climatisé باش جماعة هيك انا في ال vlog وصلنا السينما c'est bon باش نتفرجو في الفيلم تاع دور. باش تعاودها دور شنو قلت لك؟ بالفرنسي محمد يسبني خاطر حاب يتفرج بال anglais، من قلت له نحب بالفرنسي. احمد قال بالفرنسي زيد. قلت انا قلت تتصرفوا على مساج احمد خاطر هددته بسكينة يقلن بالفرنسي. محمد على اعصابه عليه. bref باش نتفرجوا في فيلم اسمه دار. نتفرج ألف مرة. وانا ماني متفرج في حتى واحد من قبل. Bref نكره المعفر ما نحبوش. مش تقوم نكذب معناها. خيرك في قدام الفيلم ما نتفرج انت تو. هيا بديش الفيلم فديت قداش بتعرفك. هي باش نقص الفلاكونة خاطر ما عندناش الحق نصورو في السينما لا في كل تليفون. يا قول والله. يسميوها قرصنة أفلام هذايا. باهي يا جماعة نتقابلوا من بعد نعطيكم رأيي في الفيلم ونلقاكم توا ماهوش يعجبني. Bye bye. Écoutez la légende. Je garde mes distances parce que j'ai... Ça y est يا جماعة الفيلم هو فيه انا خارجين مش نعطيكم débrief كي نخرجوا في بلاصة الله خاطر كي ال qualité نتاع التصوير كي وجهنا. الطقس زاوي. باهي يا جماعة الفيلم كي تجي تشوفوا ما عجبنيش برشا، النهاية مش تصير. هذا نهاية الفيلم. كنت هذه اخر 3% مثلا نتاع ولا خرده على الاخر تسمى فيها طاح. حسيت ياسر فيك يعني معناتها ياسر دخل بيس قبل بيس. حاول ما عجبوش الفيلم، حتى ما عجبنيش برشا كي تشوف. صح الحاجة اللي قريتها معناتها فيلم ظاهر مخدوم بالكدا وتعبين عليه ب les effets spéciaux وكل، اما مش باهي برشا جي كيف نقول fake ياسر. ماست. Bon مش ماست ما compared الافلام من اخر. مارفل ماست. انا ظهر لي ماست حتى من غير ما نقارن. انا مانيش fan كبير بالمارفل اما ما ماست. تحس مخدوم بالكدا les effets وكل. انا عن مارفل تخدم les effets. حسيتو كيف لوجيتي انا معناتها نتعب عليهم باش في الاخر يجيو مزبلين كيكا بالضبط. يا شكرا. باهي يا جماعة توكا ثمانية غير بهارة واحد، نهار اليوم عجبني عملت جو بالذوق هكا خير. ساك الشباك خاطر برشا حس. التوا مازلت تستنى في كراب silencieux وقتها تخترعوه هكا خير. باهي قدوك هكا 7:45 خرجة نتاع اليوم انقذت لي ال vlog نتاعي خاطر قمت مؤخر الصباح وعديتنا كاملة في المونتاج وما صورتش وكل. خفت نلقى روحي من غير vlog وكل، اما خرجت تاع الفيلم اي انقذت لي العالم. باش نبدا في المونتاج تاع ال vlog هذا نخاف نقعد retard ما يهبطش في الوقت وكل. فهمتش بين ما داخل ياسر نبطه في les montages وكل، وليت نقعد اكثر من العادة. بس تاك تاك طريقه بديت نرخ في ال rythme فهمتش بين. نمشي كم مونتاج ونتقابل من بعد باش نقدو حكاية خاطر الطريق مازال ما عندي حتى فكرة شنو باش نعمل. طريقة 9 يا جماعة. OK طريقة 9 متاع الليل وبصراحة ما لقيت مانع. ال vlog باش يوقفوني، شان نهار نتاع اليوم عجبكم؟ صدقوش الفيديو هذا قاعد يتفرجوا فيها هو ال vlog numéro 11 وقتها يتعدى فيه صح مازال بقاو لي كان 20 فيديو باش نعملها. تخافوش مانيش نستنى في الفيديو باش نقعدوا صامدون رغم الداء والاعداء. ان شاء الله ال vlog تاع اليوم عجبكم، و juste نحب نقول حاجة للعباد اللي مغرومين بالمارفل وما عجبهمش الكلام اللي قلناه قبلك على الفيلم وكل، امان ما غير ما تسبونا، احنا juste عطينا راينا في الفيلم تفرجنا فيه. Donc ان شاء الله الفيديو عجبتكم، تتقابلوا في ال vlog تاع غدويكا. Stay peaceful وحبوا بعضكم وما تعملوش مشاكل وكونوا عباد باهين وما تمانيكوش العباد واشربوا كوك. صباح الخير، تقابلوا غدوه. الفيديو هذا باش نوقفها كيما نجم نجيب الطابو هذا في l'objectif. طابو مشى بعيد بيخل باش نجيبو. هيا bye bye، تقابلوا غدوه.